شبيبة بجاية هي الأخرى أيضا فازت بثنائية في هذا اللقاء. وأهم ما ميز هذا اللقاء هو تألق اللاعب السابق لشبيبة بجاية بالعنصر، ليس في تسجيل الأهداف ولكن في تضييع هذه الفرص الكثيرة. هذا الهدف الأول. في الجهة المقابلة بهلول في الدقيقة 27 وعن طريق كرة ثابتة سجل الهدف. الرد كان عن طريق ماني صابول الذي علت كرته القائم، ثم مرة أخرى بنعنصر يضيع ما لا يضيع في الكثير من الفرص. هذا عن الشوط الأول. في الشوط الثاني والمرحلة الثانية كانت أحسن من الأولى، عرفت عودة قوية لتشكيلة الكاب عن طريق دائما بالعنصر في الكثير من اللقطات بالعنصر وحتى هريات، لكن الفعالية غابت رغم أن روابح سعى جاهدا إلى تغيير الخطط الهجومية ومناصب اللاعبين لكن بدون جدوى. الرد كان الذي يضيع يستقبل أهداف، وفي هذه الكرة كرة ضائعة من جانب شبيبة بجاية، هذه أيضا دائما عن طريق بالعنصر وتجيد اللعب خارج الميدان وتسترجع الثقة أيضا، خاصة بعد النتائج السلبية. صعب أنك في كرة القدم عندما تتعثر بعد مجموعة انتصارات إلى غاية هذه الدقيقة 83 التي أثارت الجدل. الباتنيون تحدثوا عن عدم شرعية ركلة الجزاء، لكن الأمور واضحة لأنه في عرقلة زائد مسك من القميص. بعدها دراج لمس الكرة فعلا بيده، لكن بعد عرقلة أنا أعتقد أن الحكم احتسب الخطأ قبل عودة إلى الخطأ. لذلك ضربة جزاء زائد طرد للاعب بوجليدة. زرارة نفذ ركلة الجزاء. وثالث انتصار خارج الديار بالنسبة لشبيبة بجاية، ودخول دراك في كل مرة يعطي الإضافة، بالإضافة إلى تحرر اللاعب حجي الذي ضيع هذه الكرة. القائم حرمه من تسجيل الهدف الثالث لبجاية. كانت هذه مباراة شبيبة بجاية ومضيفه شباباتنا، ونستمع للاستجوابات. On peut retenir de la première mi-temps qu'il y avait une capacité de Batna à nous poser des problèmes par la vivacité de leurs 4 joueurs plus haut dans le jeu. Ils étaient capables de nous gêner. Bon, par contre, on avait senti que si on jouait bien nos situations offensives, si on jouait bien nos coups d'attaque, on pouvait leur poser des problèmes. Bon, maintenant, ça s'est fait sur 2 balles arrêtées, un coup franc, un penalty. On n'a pas pour autant inventé le football dans des conditions matérielles et de sol quand même relativement difficiles. Et on a réussi à contrôler ce qu'il fallait quand on a eu les arguments pour pouvoir le faire. Mais tous les week-ends sur ce genre de terrain, j'ai beaucoup de sympathie pour mes collègues en face parce que c'est pas évident. جميع الأوراق الهجومية اللي لعبناها ما كانش في المستوى. تلعب لما تكون عناصر اللي سواء ناقصة خبرة سواء محدودة من الجانب الفني ولا التكتيكي، نظن تلعب بمهاجم ولا بثلاثة. نظن استعملنا جميع الأوراق الهجومية لكن دائما نفس الشيء.